شخير الأطفال شيء مهم جدا، أو حتى لو ما في شخير، فتحة التم أثناء النوم هي شيء مهم جدا عند الأطفال. الطفل بيشخر أو بيفتح تمه أثناء النوم لما يكون الأنف مسدود، فكل الأطفال بتشخر لما في عندنا مثلا رشح وزكام وإنفلونزا، وهذا شيء طبيعي يشخر الولد لمدة أسبوع. بعدين لما ما يكون مريض يفترض ينام والتنفس هادئ والتم مسكر. لو ظل الفم مفتوح أو في شخير، معناته ابني عنده انسداد بالطريق التنفسي، اللي هو بشكل طبيعي من الأنف للبلعوم الأنفي للبلعوم للحنجرة للرغامة. أي انسداد أو ضيق على هذا الطريق ممكن يكون هو سبب الشخير، ولازم ينعرف شو السبب ويتعالج، لأنه بأغلب الحالات في علاج، إن كان جراحي أو دوائي. المهم الولد يتخلص من الشخير اللي له آثار مهمة جدا على النمو، على المزاج، على الشهية، على التركيز، وعلى الأداء بالمدرسي. كثير مهم أنه نخلص من موضوع الشخير، أو على الأقل نعرف سببه مشان يتعالج بالشكل الصحيح.